كل واجع ايمان؟ مش عارفة أقف ولا عارفة ايمان أمسك ايمان نفسي. مالك؟ طيب قال له يا ولاد الكلب حبيبتي يا امي، البنت هتموت مني من كل الليل. البنت شفايفها سرقت. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. البنت بتموت يا ولاد الكلب. البنت بتموت يا ولاد الكلب. يا ولاد الكلب. يا ولاد الكلب. يا ولاد الكلب. ولا انا قدامك في 60 دقيقة. ولا انا قدامك في 60 دقيقة يا ولاد الكلب. يا ولاد الكلب. اقسم بالله ما حد بس لو قدامكم في 60 دقيقة. يا لهوي البنت ماتت. البنت وشها زرق وشفايفها زرقت. يا لهوي. ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك في القناة، وما تنساش تفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.